ها خواتاتي، راني مديره رفيس تونسي، ها هواك راني نحمص فيه في الطاجين، ها هو، وراني موجده الغرس تاعي وموجده الزبده. درك نخلطو مع الغرس نزيد نبينه لكم. والرفيس هذا ما نستغنوش عليه، ديما رانا نديروه، شتوه الولاد، شتوه الكبار، شتوه الصغار، الناس كنت تحبوا الرفيس هذا. هاني خواتاتي، هاني نخلط فيه لهنا بعد ما حمصتو، هاو لهنا نلبز فيه مع الغرس. هاو الرفيس التونسي تاعي. هاو خواتاتي، بعد ما رفست الرفيس هذا هاني درك نبزعلو الزبده تاعو. هاو الرفيس تاعي، ها هم نديرو للولاد، الولاد الكل يشتو الرفيس والكبار يشتو الرفيس، وعندي الشايب نتاعي الحاج يشتي الرفيس مولا الدار، ديما نديروه ما يخطينيش خلاص. هذا الرفيس التونسي، درك نشكلو ونزيد نبينه لكم. ها هو الرفيس تاعي، درك نخلطو مع بعضاه، نرفسو مع بعضاه ونقرصو ونقصو اشكال كيما بغيت ونبينه لكم. هذا هو الرفيس. هاي خوتي خواتاتي، هاني هذا ما خلصت الرفيس، وها هواك رفيس مليح باهي بنين هائل، الريحه نتاعو تضرب باهيه. ها هواك خوتي، ها رفيس.